صلى الله عليه وآله وسلم بعد وفاته في عصر من العصور على أمر ديني، في عصر من العصور. إذن هناك تعلق للعصور أو العصر في مسألة الإجماع. فالقول بعد وفاته في عصر من العصور يدل على أنه عام في أي عصر، يدل على أن الإجماع عام في أي عصر كان بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، لا فرق بين عصر الصحابة ولا عصر من بعدهم. وهذا قول جمهور العلماء خلافا لمن خصه بعصر الصحابة كداوود الظاهري ومن وافقه، يستدلون بأن قلة عدد الصحابة وحصرهم وضعف دواعي الهوى عندهم يتيسر معه الاطلاع على إجماعهم. أما بالنسبة لمن بعدهم فإنهم قد كثر عددهم واختلفت أهواؤهم، وكذلك الداعي إلى اتباع الهوى كثر، فيصعب الاطلاع على إجماعهم. والجمهور ردوا على هذا الاستدلال بأن أرباب الشبه على كثرتهم واختلاف أهوائهم قد اتفقت كلمتهم على الباطل، واطلع على ذلك الناس منهم كاليهود في إنكار نبوة محمد عليه الصلاة والسلام، فإجماع المسلمين على الحق أولى بأن يحصل ويطلع عليه الناس. وكذلك من أدلة الجمهور أن الأدلة التي دلت على حجية الإجماع عامة لم تخصص عصرا دون عصر، فكان الإجماع حجة في أي عصر كان. إذن الإجماع ليس له عصر محدد، وإنما الإجماع حجة في أي عصر من العصور. إذا لو أخذنا سؤال على ذلك، نحن أخذنا أسئلة سابقة: عرف الإجماع لغة واصطلاحا. أخذنا سؤال: اذكري 4 أمثلة الإجماع. أخذنا سؤال: اذكري دليلا من القرآن وآخر من السنة على حجية الإجماع مع بيان وجه الدلالة. السؤال هنا: ما هو عصر الإجماع؟ ما هو عصر الإجماع؟ الجواب نقول: يبدأ الإجماع من وفاة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ويمتد في العصور من بعده، فلا فرق بين عصر الصحابة ومن بعدهم. هذا خلاصة ما ذكرناه الآن في عصر الإجماع. سؤال آخر: هل انقراض العصر شرط في انعقاد الإجماع أم لا؟ هل انقراض العصر شرط في انعقاد الإجماع أم لا؟ نقول في الجواب: فيه خلاف، والصواب أنه لا يشترط انقراض العصر، بل إذا وقع الإجماع فإنه ينعقد ويصبح حجة. نقول في الجواب، أعيد الجواب مرة أخرى، نقول فيه خلاف، والصواب أنه لا يشترط انقراض العصر، بل إذا وقع الإجماع فإنه ينعقد ويصبح حجة. طيب، نريد أن نشرح هذا الكلام. ماذا يعني؟ يعني الآن إذا حصل الإجماع من مجتهدين في زمن من الأزمان، هل لا بد، يعني حتى نقول بأن الإجماع قد انعقد، لا بد من انقراض عصرهم أم لا؟ الآن عصر الصحابة، هل نقول لا بد من انقضاء عصر الصحابة حتى نثبت إجماعهم؟ طيب، لو كان هناك إجماع في التابعين، هل لا بد من انقضاء عصر التابعين حتى نقول أن الإجماع انعقد، أم لا يشترط هذا؟ الصحيح أنه لا يشترط هذا. إذا وقع الإجماع فإنه ينعقد ويمكن أن ينقل ويحتج به. والدليل أن أدلة الإجماع من الكتاب والسنة لا توجد اعتبار انقراض، يعني ما في القرآن ولا في السنة كلمة واحدة تدل أنه لا بد من انقراض العصر. الدليل الثاني أن التابعين قد احتجوا بإجماع الصحابة قبل انقراض عصر الصحابة،
ولو كان ذلك شرطا لم يحتجوا به قبل انقراضهم. وكذلك أيضا أن اشتراط انقراض العصر يجب أن لا يكون إجماع إلى يوم القيامة، لأنه لا يخلو العصر من توالد أفراد ونشأتهم وبلوغهم درجة الاجتهاد وقبل انقراضهم يتوالد غيرهم وهكذا، وبالتالي إذا لم يكن هناك إجماع. طيب ما هي ثمرة هذا الخلاف؟ لماذا نقول يشترط أو لا يشترط انقضاء العصر؟ لماذا؟ ثمرة الإجماع ينبني على الخلاف هذا في هذه المسألة شيئان. القول باشتراط انقراض العصر يسوغ لبعض المجمعين الرجوع عن رأيه ولا يعتبر مخالفا للإجماع لأنه لم ينعقد. هذه ثمرة من ثمرات الخلاف. يعني الآن هل انقراض العصر شرط؟ نحن قلنا ليس بشرط، وعلى ذلك لو حصل إجماع ثم جاء شخص وخالف الإجماع ولو كان هو أحد أفراد الإجماع فإنه يكون في هذه الحالة مذموم لأنه خالف الإجماع. هذا على قول الجمهور وهو الصحيح. أما الذين يقول لا بد أن ينقرض العصر، يقول لا، إذا رجع فمعنى ذلك أنه ليس هناك إجماع، لم ينعقد الإجماع بعد حتى ينقرض العصر. لذلك لو اجتمع العلماء أجمعوا على شيء ثم خالف أحدهم بعد ذلك فإنه لا يعد مخالف الإجماع، وإنما هنا عرفنا أنه لا إجماع أصلا في المسألة. هذا كلام غير صحيح. نقول انعقد الإجماع في الأول ثم إذا خالف فإنه يعتبر مذموم لأنه خالف الإجماع. فهمتم الفرق بين المسألتين؟ أعيد الفرق. الآن هناك أناس يقولون مثلا نفرض أن عندنا مثلا 10 علماء في الأمة الإسلامية مثلا لا يوجد إلا هم، جمعنا هؤلاء 10 في بلد من البلدان، كلما حصلت مسألة جمعناهم ويتفقون على أمر معين، اتفقوا في مسألة على شيء، الآن هذا يعتبر إجماع منهم، كلهم اتفقوا على حكم معين أنه مثلا جائز، هذا الآن اتفاق منهم جميعا. الآن هذا إجماع. إذا خالف واحد منهم هذا الإجماع ورجع كان يقول يجوز ثم أصبح يقول لا يجوز، في هذه الحالة سنقول له أنت خالفت الإجماع وهذا لا يجوز شرعا لأن الإجماع قد انعقد. واضح؟ هذا على القول الصحيح. لكن على القول الثاني سيقول له ما دام أن فلان خالف إذا معنى الإجماع الأول غير صحيح، لم ينعقد بعد، لأنه لا ينعقد الإجماع حتى ينقضي العصر. كيف يعني معناه لابد يموت هؤلاء 10 كلهم. مثلا الآن اتفقوا على مسألة أنها جائز مثلا ثم ماتوا جميعا انقرض العصر فننقل الإجماع، بعد ذلك نحن نقول كانوا قد أجمعوا على مسألة كذا أنها جائز. فهمتم يعني انقراض العصر؟ هذا معناه. وهذا لاحظوا الآن نحن ذكرنا مثال ما يمكن يحصل، وهو أن نجمع العلماء كلهم في مكان واحد، هذا لا يمكن يحصل. فكيف نستطيع أن نعرف انقراض العصر وانتهاء إلى آخره وهم يعني في كل عصر يتوالد أناس وينشأ أناس ويتعلم أناس ويبلغ أناس درجة الاجتهاد؟ إذن هذا غير صحيح. لهذا نقول بأنه إذا على القول الذي يقول بأنه الذي يقول بأنه لا يشترط انقراض العصر فهذا ليس القول الذي يقول لابد من انقراض العصر نقول هذا القول ليس صحيحا. الصحيح أنه لا يشترط انقراض العصر، وبالتالي إذن ينعقد الإجماع بمجرد اتفاقهم. هذا الصحيح. المسألة الثانية على القول بالاشتراط لا بد من موافقة من نشأ وبلغ درجة الاجتهاد وإلا لما تم الإجماع. يعني الآن نحن من انقرض العصر يعني غالبا يحتاج إلى 100 سنة حتى ينقرض العصر. طيب في أثناء هذه المدة فينشأ إنسان مثلا وقد يكون ما شاء الله ذكي يتعلم العلم الشرعي ويبلغ درجة الاجتهاد. طيب إذا لن ينعقد الإجماع حتى نعرف رأيه في المسألة لأن رأيه معتبر.
وعلى هذا فلا بد من موافقة من نشأ وبلغ درجة الاجتهاد، وإلا لما تم الإجماع، لأنه لا ينعقد إلا بانقراض العصر. وأما على القول بعدمه لا يجوز له مخالفة الإجماع لأنه قد انعقد. إذن الصحيح ما هو قلنا الصحيح أنه انعقد الإجماع. إذا بلغ هذا الإنسان درجة الاجتهاد ووجد المجتهدين قد أجمعوا على مسألة يجب أن يوافقهم، ولا يجوز أن يخرج عن إجماعه. واضح؟ أما على القول بقول لابد من انقراض العصر فإنه لا يستطيع أن يعارضهم ولا يستطيع أن يخرج يخالفهم، وإلا لعد مخالفا للإجماع. إذا نختصر هذا بسؤال كما ذكرنا، نقول: هل انقراض العصر شرط في انعقاد الإجماع أم لا؟ الجواب قلنا فيه خلاف، والصواب أنه لا يشترط انقراض العصر، بل إذا وقع الإجماع فإنه حجة، فإنه ينعقد ويصبح حجة، فإنه ينعقد ويصبح حجة. طيب، مستند الإجماع ما هو مستند الإجماع؟ نقول: لا ينعقد الإجماع إلا عن مستند من كتاب أو سنة، يعني مستحيل أن يكون إجماع بغير مستند. وذهب بعض العلماء بأنه يجوز انعقاد هذا الإجماع عن اجتهاد فقط بدون كتاب ولا سنة، ولكن هذا كلام لا يصح، لأنه لا يوجد مسألة يتفق فيها العلماء ويجمعون عليها وليس فيها نص. وبعض يعني العلماء قد كان يذكر مسائل يقول أنه ليس فيها إجماع وليس فيها نصوص، وهذا ليس بصحيح. لابد أن يكون هناك نص من كتاب أو سنة. إذن ما هو مستند الإجماع؟ مستند الإجماع الكتاب والسنة. مستحيل أن يكون هناك إجماع بغير مستند، مستحيل أن يكون هناك إجماع بغير مستند. إذا نأخذ السؤال على هذا: هل للإجماع مستند أم لا؟ وما هو مستنده؟ هل للإجماع مستند أم لا؟ وما هو مستنده؟ الجواب نقول: لا بد أن يكون للإجماع مستند، لا بد للإجماع من مستند، لا بد للإجماع من مستند، ومستنده هو الكتاب والسنة، مستنده هو الكتاب والسنة. ومن ذهب إلى خلاف هذا فإن قوله لا يصح. وهم يمثلون بمثال، يقولون المضاربة. نحن أخذنا هذا في البيوع، لو أنتم ما أخذتم البيوع بعد. طيب، المضاربة من أنواع الشركة، معناه أني أعطيك مال وأقول لك: أنت ما شاء الله ماهرة مثلا في التجارة، خذي مالي واعملي فيه التجارة والربح بيني وبينك بالنصف. هذه المضاربة هل كانت موجودة؟ الجواب نعم. أليس النبي عليه الصلاة والسلام أخذ تجارة خديجة وذهب بها إلى الشام قبل الإسلام؟ كان هذه المضاربة. إذن كانت معروفة عند الناس، فالذي يزعم أن المضاربة عليها إجماع العلماء على جوازها ومع ذلك لا نص فيها، هذا غير صحيح، لأن النص وجد. فالنبي عليه الصلاة والسلام أقر على ذلك، بل فعل هذا بنفسه، وإن كان هذا قبل الإسلام، فلم ينهى النبي عليه الصلاة والسلام عن هذا بعد الإسلام، لم ينهى عنه ولم يحذر منه. والمعاملات الأصل فيها الحل كما ذكرنا، الأصل في المعاملات الحل، فلا نقول بأنها حرام إلا إذا دل الدليل على حرمتها. إذن هذا هو أن الصواب أن الإجماع لا بد له من مستند، ومستنده يكون من الكتاب والسنة. طيب، لو نطلع على مستند الإجماع هل يلزم؟ يعني لو علمت وتيقنت أن في المسألة إجماع ولكني لا أعرف دليل هؤلاء من الكتاب والسنة، نقول ما دام حصل الإجماع مستحيل أن يكون بغير مستند. وما دام حصل الإجماع ففي هذه الحالة يعتبر الإجماع حجة، سواء عرفنا
مستندهم أو لم نعرفه. إذا ثبت الإجماع فهو حجة، وأما المستند قد يخفى على البعض لكن لا بد من مستند كما ذكرنا. طب الإجماع له أقسام، ينقسم الإجماع من حيث هو إجماع إلى قسمين: إجماع قولي أو فعلي وإجماع سكوتي. إجماع قولي أو فعلي وإجماع سكوتي. الإجماع القولي أو الفعلي أن يصرح كل فرد بقوله في الحكم المجمع عليه أو يفعله فيدل فعله على أنه جائز عنده. يعني تحدث مسألة من المسائل إما أن يصرح هذا العالم بجوازها أو أنه يفعلها ويقوم بها. دارت معاملة من المعاملات فاجتمع العلماء وقالوا بجوازها. عالم لم يحضر لكنهم بلغنا خبر أنه تعامل بها، إذن حتى ولو لم يقل ما دام تعامل بها هذا يدل على أنه يرى جوازها. إذن هذا إجماع قولي أو فعلي. طبعا هذا لا خلاف في حجيته عند القائلين بثبوت الإجماع، أنه واضح صريح. يعني أنا قلت تكلمت به أو فعلت هذا الأمر لا إشكال فيه. لكن الإجماع السكوتي يختلف أمره. كيف يكون السكوتي هذا؟ يعني أن تنتشر مسألة من المسائل يتعامل بها الناس، بل يشتهر قول لبعض العلماء بجوازها أو بعض العلماء يفعلها وينتشر هذا عنهم ويسكت الباقون، ما تكلموا في شيء، لا أقروا ولا أنكروا وإنما سكتوا. ففي هذه الحالة يسمى هذا إجماع سكوتي. الإجماع السكوتي هذا هو إجماع القول أو الفعل كما قلنا، يتكلم أو يفعل. أما السكوتي ينتشر قول للعلماء أو فعل للعلماء في مسألة من المسائل والبقية يسكتون ولا يتكلمون ولا ينكرون، فهذا دليل على إقرارهم، فيعتبر هذا إجماع سكوتي. وهذا النوع من الإجماع هو الإجماع السكوتي اختلف العلماء فيه، فقال قوم أنه إجماع لا يسوغ العدول عنه، وقال قوم بأنه ليس إجماع ولا حجة، وقال قوم بل هو حجة ولكن لا نسميه إجماع. والذين قالوا بأنه إجماع قالوا بأن التابعين كانوا إذا نقل إليهم عن الصحابة مثل هذا لا يجوزون العدول عنه، فهو إجماع منهم على أنه حجة. ومن قال بأنه ليس بحجة فضلا أن يكون إجماع قالوا بأن السكوت من المجتهد يحتمل أن يكون موافقة، ويحتمل أن يكون لعدم اجتهاده في المسألة، يعني ما وصل فيها إلى رأي محتار فيها، ويحتمل أنه سكت مهابة أو خوفا على نفسه. وبالتالي إذن السكوت قالوا لا يدل على ذلك. لأن مثلا قد يكون هناك شيء منكر فيسكتون عليه بكون لا يستطيعون الإنكار باليد ولا باللسان، خصوصا في هذه الأزمان. مثلا في بعض البلدان قد يكون هناك منكرات لا تستطيع أن تجهر بإنكارها لأنه سيؤدي إلى ضرر من حبسك وسجنك جلدك ربما قتلك في أمور، ولذلك يمكن يكتفي الإنسان بالإنكار بالقلب. ولذلك قال لا يدل السكوت على تغيير الساكت مما وقع. ولا شك أن الإجماع السكوتي إجماع ضعيف بالتأكيد، ولهذا نختصر هذه المسألة، نسأل على أسئلة في هذا. كم أقسام الإجماع اذكريها؟ كم أقسام الإجماع اذكريها؟ واذكري المتفق عليه والمختلف فيه. واذكري المتفق عليه والمختلف فيه. الجواب نقول أقسام الإجماع ينقسم إلى قسمين: إجماع قولي أو فعلي، والثاني إجماع سكوتي.
فالإجماع القولي أو الفعلي هذا لا خلاف في حجيته، هذا لا خلاف في حجيته، هذا متفق عليه عند من قال بثبوت الإجماع. وأما الإجماع السكوتي فقد وقع فيه خلاف، وقع فيه الخلاف هل هو حجة أم لا. اختلفوا في حجية الإجماع السكوتي، هل هو حجة أم لا، وهل هو إجماع أم حجة فقط. والصواب أننا نقول أنه ليس بإجماع لا يسوغ خلافه، وإنما حجة يستأنس به. إذا الصحيح في مسألة هذا الإجماع السكوتي أن نقول ليس إجماع لا يسوغ خلافه، وإنما هو حجة يستأنس به. يعني عندما نقول أجمع العلماء على كذا أو اتفق 10 منهم على كذا والبقية سكتوا ولم ينكروا، فهذا يستأنس به، لكن لا نستطيع أن نجزم بأنه إجماع، ما نجزم بأنه إجماع إلا إذا كان سكوت من سكت دلت القرائن على أن سكوته كان موافقة، لأن السكوت في أوقات يكون رضا. يعني أليس المرأة البكر إذا إذنها صماتها، وبالتالي إذن قد يسكت الإنسان على ذلك رضا. النبي عليه الصلاة والسلام قد يشاهد أشياء أمامه فيسكت ولا يتكلم ولا ينكر، فيكون هذا رضا إقرار منه. فإذا دلت القرائن على ذلك عملنا به. أما إذا التبس الأمر فلا نعمل به. يعني مثلا اجتمع 10 علماء، كل علماء الأمة هم 10 مثلا، 9 اتفقوا على أمر والعاشر سكت، مع إمكانه أن يتكلم وليس هناك عليه أي خوف، ومع ذلك سكت ولم يدلي بشيء. طيب لو قلنا مثلا أنه ربما يكون سكوته بسبب يعني إشكال عنده لكونه مثلا ما تبين له المسألة، ما تبينت له المسألة بعد، فنقول هنا لو لنفرض أن هذا الاحتمال أيضا يعني لم يكن سائغ في وقتنا لقرينة معينة، يعني اتضح أن سكوته رضا، ففي هذه الحالة يعتبر إجماع. أما إذا كان سكوته محتمل لا ندري ماذا سكت، فالأسباب كثيرة، ففي هذه الحالة لا نحكم بأنه إجماع ما دام أن أحدهم لم يصرح بذلك، ولكنه كما قلنا شيء يستأنس فيه، حجة يستأنس بها. أما أنه يعتبر إجماع فلا، لا يعتبر إجماعا. إذن هذا هو السؤال على هذا الدرس، وهذا هو اختصاره بالأسئلة التي ذكرناها الآن. بعد ذلك ننتقل الكلام على الأخبار. وطبعا نحن كما تذكرون تكلمنا درسنا في مصطلح الحديث ما يتعلق بالأخبار في المستوى الأول، درستم هذا. الآن سيتكلمونهم في هذه المذكرة في المصطلح في الأصول عن الأخبار من جهة تقسيمها باعتبار وصف بالصدق والكذب، وكذلك في تقسيم الخبر إلى متواتر وآحاد. هذا ذكرناه يعني في أصول الفقه، ولا مانع أن نأخذه بشكل عام. فما هو الخبر؟ الأخبار جمع خبر، الأخبار جمع خبر، وهو ما يحتمل الصدق والكذب لذاته. الخبر في الاصطلاح هو ما يحتمل الصدق والكذب لذاته. ما يحتمل الصدق والكذب لذاته، يعني معناه أنه كونه خبر فإننا قد نقول صدق وقد نقول كذب، يعني لكن هناك أشياء قد يكون لأمر خارج حكمنا له بكونه صدق أو كذب. يعني عندما يأتينا خبر عن الله عز وجل نحكم مباشرة بأنه صدق، وعندما يأتينا خبر من شخص كذاب بأمر محال فإنه مباشرة يحكم بكذبه.
يعني مثلا عندما يخبرنا إنسان بأن الضدان قد يجتمعان، يعني يقول بأن هناك شيء أسود لونه أسود وأبيض في نفس اللحظة، كيف يكون يعني اجتمع فيه أسود وأبيض في نفس اللحظة؟ مستحيل أن يجتمع في نفس الموضع في نفس المكان في نفس اللحظة، فهذا لا يمكن أن يكون. لذلك نحكم بكذب المخبر مباشرة بأمر خارج، وهو كونه أخبر بشيء من المحالات. وأما الخبر عند المحدثين فيطلق على ما أضيف إلى النبي عليه الصلاة والسلام من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي. هذا الخبر عند المحدثين يطلق على ما أضيف إلى النبي عليه الصلاة والسلام من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية. طيب، نقول هنا السؤال على هذه الجزئية: ما معنى الخبر على العموم؟ ما معنى الخبر على العموم؟ نقول الخبر، معنى الخبر على العموم هو ما يحتمل الصدق والكذب لذاته، ما يحتمل الصدق والكذب لذاته. طيب، السؤال الثاني: ما معنى الخبر عند المحدثين؟ ما معنى الخبر عند المحدثين؟ نقول الخبر عند المحدثين ما أضيف إلى النبي عليه الصلاة والسلام من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي. طيب، نتكلم إذن عن تقسيم الخبر باعتبار وصفه بالصدق والكذب. الخبر ينقسم من حيث وصفه بالصدق والكذب إلى 3 أقسام. الأول الخبر المقطوع بصدقه، الخبر الذي نقطع يعني نحن متيقنين من صدقه، وهو أنواع: منها الخبر الذي بلغ رواته حد التواتر، يعني الخبر المتواتر. الثاني خبر الله وخبر رسوله عليه الصلاة والسلام، نحن نقطع بصدقه. الثالث الخبر المعلوم صدقه بالاستدلال، كقول أهل الحق: العالم حادث. الخبر المعلوم صدقه بالاستدلال كقول أهل الحق: العالم حادث، يعني العالم كله مخلوق والله هو الخالق. هذا لا إشكال فيه، النظر وإثبات مفهوم هذا. يعني عندما نقول كذلك النار تحرق والسكر حالي والملح مالح مثلا، هذه أخبار معلومة صدقها عند الناس، أن الناس كلهم يجربون هذا ويفهمونه، هذه أخبار مقطوع بصدقها. هناك أخبار القسم الثاني من الخبر المقطوع بكذبه. إذن عندنا خبر مقطوع بصدقه وهناك خبر مقطوع بكذبه. ما هو من أنواع الخبر المقطوع بكذبه؟ ما علم خلافه بالضرورة، ما علم خلافه بالضرورة. يعني لو جاءنا قائل وقال النار باردة، هذا الكلام لا يقبل، هذا الأصل. لكن لما أتينا عن خبر الله قلنا: يا نار كوني بردا وسلاما، هذا حق لا إشكال فيه، لكن خلاف السنة. يعني سنة الله الكونية أن النار باردة، لكن من جعلها أن النار بارد، أن النار حارة. السنة الكونية أن النار حارة، لكن من جعلها باردة؟ الله عز وجل هو الذي يقول للشيء كن فيكون. فنحن إذا جاءنا إنسان مثلا في مثل هذه الأيام قال النار، يعني وضعت يدي على نار ووجدتها باردة جدا، ما نقبل مثل هذا الكلام، لأنه خلاف ما علمناه بالضرورة أن النار حارة. واضح؟ طيب، أن كذلك أيضا من الأخبار المقطوع بكذبها ما علم خلافه بالاستدلال، ما علم خلافه بالاستدلال، مثل قول الفلاسفة: العالم قديم. الفلاسفة يقول العالم قديم. طبعا كون العالم قديم هذه مصيبة ومشكلة. لماذا؟ إذا كان العالم قديم وليس حادث ليس مخلوق، إذا إذا العالم أوجد نفسه، ليس هناك خالق له.
كيف يكون يعني كيف أوجد أصلا؟ يقول عالم قديم، يعني معناه أنه غير موجود أصلا. إذا هو الآن اشترك مع الله عز وجل في كونه الأول الذي ليس قبله شيء. هذا لا يصح. بالاستدلال والنظر اتضح أن قولهم هذا باطل لا يصح، لأن الموجد للعالم كله هو الله عز وجل. كذلك من أنواع الخبر المقطوع بكذبه الخبر الذي لو كان صحيحا، الخبر الذي لو كان صحيحا لتوفرت الدواعي على نقله. الخبر الذي لو كان صحيحا لتوفرت الدواعي على نقله متواترا، إما لكونه من أصول الشريعة أو لكونه أمرا غريبا كسقوط الخطيب من المنبر وقت الخطبة. يعني مثلا لنفرض دخلنا المسجد وسقط الخطيب من المنبر وعلى الأرض، يعني مثل هذا الخبر الناس يعني كلهم كانوا حضور وشاهدوا، فعندما يأتي واحد ويقول سقط الخطيب اليوم من المنبر إلى الأرض مثلا، فمثل هذا ما يقبل إذا كان الناس كلهم ما تكلموا ولا أخبروا بذلك، بل نسأل بعضهم يقول أبدا ما لاحظت ولا شاهدت ولا سمعت ولا رأيت، فمثل هذا مستحيل أن يكون وقع. يعني هذه تتوفر الدواعي على نقلها. عندما مثلا نكون في مسجد ويدخل أسد في المسجد مثلا، يدخل أسد حقيقي في المسجد، مثل هذا الخبر الدواعي تتوفر من أجل الإخبار به. يعني سيخرج الناس كل يحكي لأقربائه وأهله ما الذي جرى لهم عندما دخل الأسد إلى المسجد. فلو أن إنسان واحد فقط أخبر بذلك والبقية يقول ما عرفنا ولا شعرنا، هذا يستحيل. كذلك مثلا يكون أمر مشروع ركن من أركان الإسلام ومع ذلك لا ينقل. يعني الآن الروافض يزعمون أن من أصول الدين التي يجب الإيمان بها ومن لم يؤمن بها فهو كافر الإمامة والتصديق ب12 إماما. طيب لا شك أن هذا مستحيل أن يكون صحيح. كيف يكون صحيح ولا ينقل فيه خبر صحيح؟ يعني لا يوجد ذكره في الكتاب ولا في السنة. ليس هناك حديث صحيح عن النبي عليه الصلاة والسلام ذكر فيها من هؤلاء ال12، من هم هؤلاء؟ فكيف يكون هذا أصل من أصول الدين ويكفر صاحبه، يكفر الذي لا يؤمن به، ونحن لم يأتي بهذا لا دليل من القرآن ولا دليل من السنة؟ كيف يكون ذلك؟ مستحيل. كذلك كذبهم عندما يزعمون أن القرآن ناقص. كيف يكون القرآن ناقص والأمة أجمعت على كماله؟ عندما يزعمون والعياذ بالله أن يعني إلى آخره يعني من الضلالات الروافض وغيرهم. فنقول إذن يعني عندما يكون أمر يزعمون أنه من أصول الشريعة ولا ينقل، هذا لا يمكن أبدا، لأن أصول الشريعة تتوافر الدواعي لنقلها. لذلك نحن نقطع بكذب هؤلاء عندما يزعمون أمرا تتوفر الدواعي لنقله ومع ذلك لا ينقل. كذلك أيضا من أنواع هذا الخبر المقطوع بكذبه خبر مدعي الرسالة من غير معجزة. خبر مدعي الرسالة من غير معجزة يعني كخبر مسيلمة الكذاب أبو الأسود العنسي زعموا أن النبوة وليس عندهم ما يدل على صدقهم، بل إنه جاءت أدلة تدل على كذبهم. يعني عندما يقولون لمسيلمة الكذاب بأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان إذا نفث على البئر فاض الماء وزاد، نفث على البئر فغار ماءه، فبالتالي هذا دليل على كذبه. لو كان صادقا لا حصله كما حصل النبي عليه الصلاة والسلام. القسم الثالث الخبر الذي لم يقطع بصدقه ولا بكذبه، وهو 3 أنواع. أولا ما ظن صدقه كخبر العدل، يعني عندما يأتيني رجل عدل بخبر فأنا يعني يغلب على ظني صدقه لكن لست أجزم بذلك. كذلك ما ظن كذبه كخبر الفاسق. ثالث ما شك فيه كخبر مجهول الحال، فإنه يستوي فيه الاحتمال العدم مرجح. يعني إنسان لا أدري هو عدل ولا فاسق، ما أعرفه، أخبرني بخبر فأنا سأتوقف فيه.
لن أستطيع أن أخبر به لكوني هذا الرجل عندي مجهول، لا أدري هو عدل أم فاسق. إذن هذه أقسام، هذا هو أقسام الخبر باعتبار وصفه بالصدق والكذب. نأخذ سؤال على ذلك. ينقسم الخبر باعتبار وصفه بالصدق والكذب إلى 3 أقسام، اذكريها مع ذكر مثال واحد لكل قسم. اذكريها مع ذكر مثال واحد لكل قسم. الجواب نقول: الأول الخبر المقطوع بصدقه مثل خبر الله وخبر رسوله عليه الصلاة والسلام. الثاني الخبر المقطوع بكذبه مثل ما علم خلافه بالضرورة، مثل قول القائل النار باردة. الثالث الخبر الذي لم يقطع الخبر الذي لم يقطع بصدقه ولا بكذبه، مثل خبر ما ظن صدقه كخبر العدل. خبر من ظن صدقه كخبر العدل. هذا هو الجواب. هذا اختصار لما أخذناه، وعند هذا الحد نتوقف، يعني إلى أن نأخذ إن شاء الله تقسيم الخبر إلى متواتر وآحاد في الدرس القادم. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا وبارك فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.